لكن فما حاجة في الرجاء البيضاوي من زمان، كي يخرج لبرا يضيع تماما القيمة نتاعو الفنية، حتى كي كان في اوج العطاء نتاعو. والمقابلة هذه كيف كيف. ليش؟ خاطر بعيد على الجمهور بتاعه سي يوسف. لا لا. فما دعم جماهيري كبير، معناتها نعرفوه الرجاء معناتها من ارث الفرق اللي عندها دعم جماهيري كبير في الرجاء. يمكن كي تبعد على الجمهور نتاعو، على الضغط تاع الجمهور، يضيعوا شوية الملاعبيه معناتها. حتى في لكن هذا.